فدائما أمل غني لهم أحيانا. يعني لاعبهم أحيانا مع أن يكون أنا عم ببكي من جوا، تخيل دمعتي أخبيها. إنه نادى مرة واحدة بس، نادى قال بابا، قالبوا عليه 5 من المحققين. رشا الشربجي من مدينة داريا، خريجة أدب إنجليزي. اعتقلوني ب 22/4/2014 وكان إفراجي ب 7 شباط 2017. ما في تهمة لأتحاكم. كنت بالبيت، ما كان عندي أي لا عمل ولا ربة منزل. يعني كان عندي لأنه أويس ومنى بال2011 ما كان عندي أي عمل، ما كان في أي توجه سياسي. كانت الحياة ببساطة ما فيها تعقيد. هلا في مناطق بدارية كتير حلوة كان إلها ذكرى. في بيت بدارية كمان، بيتي كنت كتير مرتاحة فيه، وكان بيت واسع وحلو ومرتب. وبيت أهلي طبعا، طفولتي وبابا وماما. بس بيقولوا إن داريا كلها تهدمت. هلا أول ما طلعت المظاهرات طلعت سلمية وكرمال درعا. طلعوا كذا مظاهرة، بعدين الأمن صار يضرب عليهم، بعدين صار في شهداء دارية، وصارت تكبر المظاهرات أكتر وأكتر. أنا الحقيقة إحساسي بالخوف لأنه بعرف النظام ما حيسكت على هالشيء. يعني طلعنا من دارية بال2012 بآخر شهر، بال2012 بلشت العالم يعني تنزح وتطلع من دارية. كان صاير اجتياح ومجازر، فكان عندي أنا إخواتي الصغار شايفين العالم عم تهرب. إجا قالوا له لبابا إنه العالم عم تهرب ما عم تعد يعني. فنحن شو بدنا نعمل؟ فقررنا نطلع يعني مثل العالم. ما حملت شي، حتى وراء ما حملت. صور عرسي وصور ولادي وهن صغار، هي كنت حابة أخذهم. أنا بشكل عام يعني كنت عم ساوي الجوازات للاحتياط، لأنه دائما كان في فكرة السفر ببالي يعني وبال أهلي كتير. يعني صار في غرباء بالبلد، فعرفنا يعني إنه ما خلاص يعني تكركبت سوريا لازم نطلع منها. أول شيء مو أنا اللي رحت ساوي الجواز، وكلت بنت حماي، ففي موظف أصر إنه إجي أنا، مع إنه سألنا محامي قال لا مو لازم روح. فأنا قلت لحالي خلاص بعيني الله شو بدي أعمل. فقلت له يعني إنه ضروري أجيبها، هي حامل بتوأم عندها 3 أطفال صغار، قال لي ضروري جدا إنها تكون. شو بدي أعمل؟ رحت أنا وليلى بنات حماي طبعا، وكان معي منى وبتول وأويس كان عمره شي 5 سنين. فلما سوينا الجوازات قال طلب ورقة هذا الموظف، يا دوب عم نعطيه إياها ما لقينا غير شاب من الأمن يعني سحب الورقة، قال تفضلوا معي أنا وليلى وبنان والولاد. بعدين اتصل بدورية وإجت أخذتنا. أول شيء أخذونا على الإمارية، ركبونا بسيارة وخلونا نغطي على عيوننا، وكان في شابين مسلحين
ركبونا بالسيارة وأخذونا على فرع. بعدين هنيك صار في أكثر من محقق حوالينا، يعني ولو تشوفي ابتسامتهم يعني كأنه كان ماشيين أسامة بن لادن، مو كان ماشيين مرة حامل وأطفال. يعني ما بتتخيل الانتصار اللي يعني انتصار يعني كبير، إنه جايبين مرة وأطفال، مرة حامل بتوأم وأطفال. صاروا يسألوا الأولاد على شو أكلوا، على أكلاتهم، شو بحبوا أكل، إنه أويس ليش ما راح على مدرسته، هيك شغلات خاصة. شو قلت لأخوك مثلا لما فت على الغرفة؟ تخيلي. طبعا أنا خفت، ضل دائما عندي خوف، بقلبي في خوف. طبعا حاملين البواريد وكلام بذيء لدرجة، أوسخ كلام وأوسخ ناس. نحن راكبين بالسيارة، طبعا هن عم يوصلونا على الجوية، على المطار الجوي. أول شي فتشونا، خلص اعتقلونا. حتى أنا بالأخير على قد ما تعبت خلص، يعني لو الموت خلص جيبوا لي الموت وريحوني. حتى كان ليلى وبنان قلت لهم خلص إذا بدهم يعتقلونا يحطونا بالزنزانات ويعتقلونا خلص، أما يجرونا من مكتب لمكتب، من مكان لمكان، وأنا حامل ومعي 3 أولاد صغار. كان كتير تعب، يعني تعب من الخوف ومن أي شيء، من كل شيء، يعني تعب. غير القهر اللي كان بقلبنا، يعني نطلعنا من بيوتنا كان في عندي قهر كتير فظيع. يعني حتى فتشوا، تخيلي بنتي بتول فتشوها، يعني ليش هذا اللي جرحني وقهرني، انه خلص يعني زلمه بسلح قدامي، شلون بدي احمي اولادي؟ اذا اجى حدا خلصني الاولاد شو بعمل؟ ما فيني اعمل شيء ابدا. هذا عذابي الأكبر، إنه فوق الهم والتعب النفسي والجسدي صرت بدي هيك أنام الأولاد. يعني ضليت تزوجت وكأنها طفلة يعني. بعدين فجأة صرت بدي أواجه دولة، يعني مو إنه شلون قاعدة مرة حامل بزنزانة ومفضلين عليها على فكرة، إنه حطونا بزنزانة فيها تواليت، رطوبة ما بتتخيليها، يعني حشرات على الحيطان، ما أعرف شو هي الحشرات. أول ما فتت عليها للزنزانة كمان كانت المي عم تنقط منها، يعني أنا والأولاد شو انحشرنا بزاوية أول فترة. إنه أويس حاسس بالخوف وبيعرف شو هي بواريد، وبيعرف مثلا إنه هذا، بيعرف تعابير الشخص اللي مواجهه، يعني بيعرف إنه خلاص هذا الشخص اللي مواجهه ما يعني معتبرني عدو، بما إنه هيك عم يتكالبوا علينا. فكان معنا عمره 5 سنين، بس عرفان حاله إنه بموقف صعب، يعني ما بتتخيلي قديش صار يبكي وينادي لجده وينادي لخاله. تخيلي إنه قال بابا
تكالبوا عليه 5 من المحققين. ما عاد يسترجي يحكي هاي الكلمة. تخيل إذا بدي يقول بابا يوشوشني، مع إنه نكون أنا وياه لحالنا بالزنزانة. لما نزلونا على الزنزانة بلشت المواجهة. هون بلشت المواجهة. ليش؟ لأنه أول شيء بدون تياب ومع 3 أولاد، يعني ما في أي شيء من مستلزمات الطفل ولا مستلزمات الكبير حتى، يعني بس ممكن الكبار ممكن يدبر حاله مثلا، بس الصغير شلون بده يدبر حاله؟ لا تياب، أحرامات كلها أمل، شلون بدي لك بتغزوز. يعني بعد 10 أيام لقيت الأولاد حشرات عم تمشي عليهم وعلي كمان، حشرات براسهم، الأمل تلا راسهم، رطوبة فظيعة، روايح. غير إني أنا حامل، يعني بحب أذكر يعني إنه الوجع الجسدي كان غير النفسي. كنا ننام على الأرض أنا و3 أولاد وأنا حامل، يعني كمان ما في شيء حط راسي عليه. شلون مرقت هديك الأيام ما بعرف، عن جد ما بعرف. تخيل إنسان يكون عنده كرامة وباسم ويكون محترم بالمجتمع ينلحش بزنزانة مثلا ويصير برقم، يتنادى برقم. يعني صرت شيء، مو إنسان، شيء. يعني بيرقموني وخلاص زتوني. حتى الأولاد رقمون. هلا أنا كان رقمي 714، الأولاد رقمون على رقمي بس رتبوهم، ردوا 714 1 أويس، 714 2، 714 3. هلا أسماءنا كانت ممنوعة تنذكر، ما كانوا ينادوا لنا أبدا. أنا ينادوا لي بالأرقام، أو مثلا بدهم يسألوني شو سؤال ينادوا لي 714. كيف أعرف الوقت فكرك؟ من الوجبات، بيوزعوا 3 وجبات، فطور وغدا وعشاء. أنا أشوف الأولاد من ضوء الكوريدور، بالكوريدور بس كان في ضوء خفيف، فأشوف الأولاد من هالضوء. فدائما أمل غني لهم أحيانا، مع أن يكون أنا عم ببكي من جوا. تخيل دمعتي خبيها، إذا واحد منهم بكي فورا يجي المساعد إنه خلاص بكى ممنوع. كل أسبوع يجي حمام حتى المي ما توصل لعندي. لما توصل المي توصل باردة. شلون بدي أحط الطفل الصغير بهيك مي؟ أسوأ أيام، أسوأ حياة. كل هالحكي وما بلاقي حالي عبرت عن شيء من اللي صار فيني جوا، يعني تحت بالزنزانات. هلا ما حسيت حالي قوية لا طلعت، دائما حاسة بضعف. ليش؟ لأنه معي الأطفال. نوم قليل، أفضل الليل بكى والله. والله كان أكتر شيء مستحوذ على تفكير الأولاد، طبعا لأنه كنت حامل بالتوأم، فكنت دائما متعذبة يعني بهالشي. دائما أقول لحالي مو معقول يخلوا الأولاد. أعطي حالي أمل، أعطي حالي أحيانا أقول لحالي ما حيكونوا يعني لهالدرجة الإجرام. من أول لحظة مسكوني فيها بلشت الإهانة. دائما هيك حتى قصص بابا يعني ببالي، سبحان الله. فكان كتير قصص بابا تعطيني أمل. فلما اجى الدكتور قلت له انه في هيك اعراض، قال بدنا ناخذك على المشفى. انا لما قال لي انه بدنا ناخذك على المشفى، على فكره هاي لحظه الانهيار الحقيقي، يعني انه شو تاخذني على المشفى وبدي اترك الاولاد وبدي اروح مع مسلحين، يعني شيء كتير صعب. صرت عيط. فبعد شوي اجى الدكتور جاب سياره المشفى، طبعا جاب مسلحين وطلعوني على المشفى. تركتهم عم يبكوا
وأنا طالعة عم ببكي يعني وحامل بتوأم. شو بدي يصير بالتوأم؟ يعني طول الطريق وأنا عم فكر يا هل ترى بس يخلقوا شو بده يصير فيهم؟ إيد وحدة كلبشوني بالسرير قبل الولادة، يخدروني، فوتوني على العملية. لما فقت على ايدين الدكتور عم يسوي لي بطني، يعني عم يعصر لي على بطني على وجع فظيع. وقت عرفت حالي يعني انه خلص خلقوا البنتين. يعني مواجهة صعوبة جديدة اجت، فوق صعوبة الحبس و3 أطفال ردوا خلقوا بنتين كمان. بالعادة البيبي لما بيخلق بيكون بجنن، يعني من اللبس الحلو والنظافة، بيكون محمم ولابس نظيف، كلهم دم وكلهم قطن، ملفوفين بقطن. شو بدي أعمل؟ إذا ممنوع يفوت لعند ممرضة شو فيني أعمل؟ طبعا أنا طالب، لما يجي مثلا ضابط طالب مثلا إنه هدول أولاد، يعني بقول لحالي أضعف الإيمان، يعني بالحكي على الأقل لو دافعت عنهم بالحكي يعملوا لنا شوية أكل دبس. أنا قدمت لهم، ما نسيت هالشي، أنا قدمت لهم. قال له يا رب إذا ما فرجت علينا صبرنا بس. هلا لما رجعت وفرحوا الأولاد، خلين ليلى وبناني ينطفوا الزنزانة، ما خلوها بالأمل. عرفتي كيف؟ كان في حرامات مليانة أمل قايمين وجايبين نظيف. فوقت ارتحت شوي، كأس ما بدي لك ارتحت، بس يعني على الأقل البنتين ما يعدوا على الأمل. رضعتهم، مع إنه ما في شيء، يعني تخيل بكل وقت المشفى يمكن ما أكلت شيء. أنا كنت مسميتهم من قبل ما يخلقوا، وصفا ومروة. أول فترة بالعذاب الشديد، خصوصا يعني مو 3 5 صاروا. هدول البنتين مو أي أكل بنطعميهم، هدلوك ممكن كان ندبر لهم بيض مثلا، فصرت طالب بالثياب الشتوي، لأنه بنتين ما حيتحملوا. هدول صغار كانوا كتير صغار، ما بيتحملوا ولا شوية برد. حتى الكبار، تخيل بنتي منى زرقت إيدها، صارت زرقة. شاف المساعد إنه إيدها زرقة، قال هاي من شو إيدها زرقاء؟ قلنا له من البرد. جابوا بعد كم يوم باص على أساس حياخدوهن على التلقيح، وهن طبعا أخدينهم على الميتة. أنا قلت لهم بهديك اللحظة اعدموني ولا تاخدوها. تخيلي إنه يخلونا نتمنى الموت. صار ابن أويس يتخبى بالحمام وصار يترجانا إنه ما يضل معي يعني. ضلينا أنا وليلى وبنان لحالنا، صرنا نمضي كل يوم بيومه. دائما أحسب لهم إن هلأ طلع لنا أسنان بيكونوا هلأ مشيوا.
قبل ما أطلع بشهر أو شهر ونص شفتهم. فكان في نساء كمان معتقلين واخدين أولادها عن مياتم، فصار في ضجة يعني إنه خلونا نشوف أولادنا، ما دام أولادنا عنكم خلونا نحكي مع أهلنا. فبعد ضجة كبيرة يعني حتى إنه وافقوا إنه خلاص حنجيب الأولاد اللي عنا، يعني الأمهات المعتقلات وأولادهم المعتقلين عندهم بالمياتم حيخلوهم يشوفوهم. كان في السجن تقريبا شي 100 معتقلة أو أكتر بشوي بسجن النساء. بهذا السجن النساء كان في زنزانة فيها طفل عمره شي 8 سنين وأخوه شاب والأم وستهم كمان. لما إجا السجان طبعا بده يطلعني على مكتب، طبعا كلبشي طلعني على مكتب وقال لي هلأ حيجيبوا لك الأولاد. فعلا لما فتت ما لقيت غير جابوا أولادي ال5 أويس ومنى وبتول وصفا ومروة، كلهم سوا فاتوا سوا. بس تفاجأت إنه الأولاد لما شافوني كان عندهم هيك جمود. أويس قديش متعلق فيه لك ما قرب علي أبدا. طبعا أنا وياه ملحنا. كان في ضابط يمكن مقدم، كان في مساعدين ومساعدة بنت كمان، سجانة بنت. طبعا مو لحالي والمربية، يعني أخذ راحتي بشوفت أولادي؟ لا، يعني هني جايبينهم مش هنشوفهم كشكل، ما هو إنه مثلا أحضنهم أو أحكي معهم، لا. هلا أنا طلعت على مرحلتين مو على مرحلة. هلا أول شي طلعت من المطار الجوية، هي أول مرحلة. نحن لما طلعنا من المطار الجوية طلعنا 9 نساء. بنتفاجأ إنه بنزلونا على زنزانة كمان بأبو، وبيستقبلونا السجانات بالعصايات طبعا. ورجعنا للتفتيش ومعاملة. قعدنا 5 أيام بهالفرع. يمكن عذاب الدنيا فيها. طالعوا المجموعة من الهاي وخلوني أنا. بعد شي ربع ساعة رجعوا نادولي، والتحقت بالبنات اللي طلعوا بإخلاء السبيل وبلشوا يعطوهن عاد أغراضهن للعالم، وركبونا بالكرانك، وبهالكرنك بلشت استنى الأولاد أنا طبعا على أحر من الجمر. بطول تعي عمري. صعب وصف هذا اللقاء. بس طالعوا لي هيك توأم البنتين، بعدين طلعوا منى وبتول وأويس. بس يعني إذا بدك تحكي عن ممكن إنه الشيء اللي فشل لي قلبي، بعاقبهم مثل ما عاقبوني. خلاص لو انسجنوا وبعدتهم عن كل حقوقهم، جردتهم من كل حقوقهم واسمهم وأولادهم والأشياء المفضلة عندهم والمحببة، بس جردهم عن هالشغلات هاي خلاص يعني ممكن يعوض شيء عن قهري. طلعت من السجن كأني لساتني بالسجن على فكرة. ليش؟ لأني تركت رفقات لإلي، رفقات مظلومة. هلا هي التجربة بصراحة عملت لي قوتني كتير. هلا بلاقي حالي مستعدة أواجه أي شخص لو مين ما كان، مستعدة أواجهه وبقوة.
أنا لما طلعت من السجن وشفت أولادي، يعني ما بدي أقول لك إنه نسيت سوريا، بالعكس سوريا بقلبي حتضل. كون أنا والأولاد بذكرهم دائما إنه في شارع مثل هالشارع مثلا بالشام، بداريا، بهيك بهالمنطقة. ذاكرة سوريا ما بتنمحى، ما حتنمحى. بس خلاص يعني أنا بدي أبلش حياة جديدة أنا والأولاد، لو ما بسوريا، على أمل طبعا إنه نرجع لبيوم من الأيام.